او مش حادثه بعجاله وش تزعم وصح السنخت حضاغس وجز عمي وذن السنخت يجيش السنخت يجيش اثارس غاس 5 يث 4 يث 2 يسمس مره غاسني حنجان تبارك الله يروح الخارج ارمي يروح الخارج يلقى شويه راس مر يسكز ديجن يلقى جو راس مر شنحش المهم التجاره لا نذكر لا نفصل بدون ما ندني ذات التفاصيل يسكز شويه الشاس راس مر يجنيش الناس مر الشاس راس مر مين يلقاوني من غاكو ما سيدروا خاسيتك ثم غاه الناس مين تقعي وهذا باش تشجع الناس شوف قاو ماشي يشي الناس مر ماش قيايف مازدي سماش قابوه يشبه بو كيف مره واحده يسنتيقا وسمينا قضع قوا خاص نتقع اكثر من 20 سنه خاصني يكي اكثر من 20 سنه يقضع صله الرحم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المخلوقات والمرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى أزواجه الطاهرين ومن تبعهم من التابعين أو اقتفى أثرهم وسار على دربهم ونهج نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد إخوة الإيمان، فنحن وإياكم إن شاء الله تعالى في شهر مبارك ألا وهو شهر الصيام، شهر التقوى، شهر العبادة، شهر الإخاء والتسامح والمحبة. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالله سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة يبين لنا الهدف أو المغزى من فرضية الصيام، ألا وهو تحقيق التقوى. قال تعالى: لعلكم تتقون، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وكلنا عباد الله نعلم معنى التقوى، والتقوى هو امتثال أوامر الله تعالى واجتناب كل ما نهى عنه. فالإنسان إذا ما أتى بشيء من فعل الصلاح فقد حقق جزءا من التقوى، وإن جاء بشيء مما نهى الله عنه فحينئذ يكون قد خالف ما يحقق التقوى. فالإنسان باش يدير يحقق المراد من الله سبحانه وتعالى زي يفرض شهر الصيام وهو تحقيق التقوى. بنادم ما خميت زوما دي رمضان ماش مشى يفرض الله تعالى الصيام باش نحقق التقوى. والتقوى معروف ألا وهو كل أفعال وأقوال وأحوال الخير، وضد التقوى أو نقيض التقوى هو كل مر المعاصي يخفينها الله سبحانه وتعالى أو كل ما من شأنه هو شر. والتقوى باش الإنسان يحقق التقوى غاس الطس نطورة كما أن الشر غاس الطس نطورة. ومن أهم أو من أبرز الأمور التي يدخل بها الإنسان المسلم في زمرة المتقين هو ما يسمى بإصلاح ذات البين، إصلاح ذات البين أو الإصلاح بين الناس. أتصرح الجايوذان هذا الأمر الذي يكاد يغفل عنه الكثير من الناس المسلمون اليوم ونكاد نفقدوه، بل حتى بودات كد شايك مر وهذا يستيفذ بول خصلية نشيني بسرمن بودات كد شايك مر ويستيفذ بول خصلية. وثاني تتدين بخص الله سبحانه وتعالى على أنها جزء مهم من التقوى. باش تسند ماني يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأنفال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، أي أن إصلاح ذات البين أو الإصلاح بين المؤمنين المتخاصمين هو
من التقوى، بل هو أهم شيء في التقوى. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. فهنا التقوى أمر عام، وإصلاح ذات البين أمر خاص في التقوى. والله سبحانه وتعالى خمدت إذا قال العلماء خمدت إذا مسألة عامة إذا جزء ذي سوانس مباشر جزء زي الجزء زي الكلية يقال شوشاس الأهمية. لذلك هنالك قاعدة تقول ذكر الخاص بعد العام لإبداء مزيد من الاهتمام. ما مديت إذا باش السجديج الأهمية تام قرانت. وقال الله تعالى وأطيعوا الله ورسوله في ماذا؟ في إصلاح ذات البين إن كنتم مؤمنين، أي إن كنت مؤمنا حقيقيا فوجب أنه مرث من غذاك حدك يسدور أو أن تصلح بين متخاصمين. لماذا؟ لأن الإصلاح هو عنوان الإيمان بين الإخوان. الإصلاح هو عنوان الإيمان بين الإخوان. باش أذيرين إخوة مؤمنون من زيد نغان السن مرم من غنمسرح. لذلك الله سبحانه وتعالى يقى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. أرمي ذو مثل المؤمنين إذن خص لابد ذي الإصلاح. مروان الإصلاح كأن الإيمان مفقود أو ضعيف، خص لابد ذي إنما المؤمنون إخوة. ولكن عباد الله كما قلت أن الله سبحانه وتعالى حث على الإصلاح بين الناس، والنبي صلى الله عليه وسلم كان أيضا يحث على الإصلاح بين الناس، وهو أيضا كان يباشر هذا العمل بنفسه. النبي صلى الله عليه وسلم تغدم زواز قلنا يتحني سدحن جايوذا بديت يزا كما أثير عنه في الصحيح أنه رمي من غن أهل قباء تصيد سن من غن النبي صلى الله عليه وسلم يسمون الصحابة الناس اذهبوا بنا نصلح بينهم. يلا كان أحسن صرح جاء أهل قباء والنبي صلى الله عليه وسلم تغرب دي سدح وجد يجوا ولا اثنين ولا ثلاثة. وهذا كان ديدان الصحابة وعمل الصحابة والعلماء والصالحين من الناس للأمة الإسلامية. ولكن شن خذ الزمن ذين جاء يحسرته ذي مسر من مؤمنون باللسان فقط. أين هو العمل؟ أين هو التطبيق؟ ذي المسألة نشينا قناة بيجن الزمان أخ مغات تواري اثنين ومثل من غني اثنين توتشماثين نغباباس دميس نغيماس دي الجيس نغيماس دميس من تسقال شيك وخارج الجيران وخارج فاميليا مش السقال قال صحي دراسي وشق من دي سني روح شقر غير كوش تجي فينو من دي يروح نشدي البشر. ولكن فتوذ بالله هم إخوة لك ذي الإيمان إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخوك. الأمر للوجوب فأصلحوا أمر للوجوب. خصوش لابد تقل المجهود لابد تقل المجهود تقدسوا قمو ما تقدسوا فوسا تقدس 8 تقدس صحنش تقدس الوقت نش تقدس من زيما تقد ومن زماد والو وقع في الدار اشقع غير هو لو بقلبك سور نشبع ذا ورنشي خصدي غياخ ما غتوريدي وذن من غن خاصة مرذا وماثن مرث الداديشت فكتا مرش كتفارج دوات قيد والو ضحشر عاد بالعكس دينا ماش تقن بعض الإخوة المؤمنون نسأل الله لهم الهداية. من تقن تغزى دي الشوارع رخوضي رمضان من ميت كتاو من غير يكتا ذي رمضان أرد يوذر مقابل نتخيميج نتساعت نيخ 9 طونس نيخ 2 واني رعاسة وش أتكحاريتي من غير تمن غندي يدا فيه تعدي الشوارع ما الشوارع قنوم كيسن ومن تقن بعض نيوذان عوض باش هذا حاد سرحان من تقنينا تفارجند من بعيد تفارجدني غديني 4 الناس يفهم النيشان يتقيجن اللايف يتصوى شي تبارطاج فارجت قد من غنا وماثن غارمغا قد من غن الجيران غارمغا. إذا ثاني تتيذ هل هي علامة على الإيمان؟ واش ثاني تتيذ يقبل بها الله سبحانه وتعالى الصوم سلفي علي تقواني تتيذ جن مؤمن عوض باش هذا يصلح الله سبحانه وتعالى قافا أصلحوا بين أخوي هو من يتق ويتبارطاجا واش ينش الله تعالى بارطاجا ويش نبارطاجا الشيطان. إذن الشيطان الرجيم مرمين الشطين شتي ساعاتنا. ولكن الإنسان
نحن في زمن كثان ديسي وذان سيجن نفهم يقارشنش. أريد أن أمتثل لأمر الله سبحانه وتعالى، هو الشرع يقارش الخصومة العداوة والحري إذا نشوات تقخشا، ولكن إذا مرقين تنشمين دايديسني روح يعني حيد راسي وشق. يعني يبتغون الناس يبتغون الصلاح ولا يبتغون الإصلاح. يعني دينا التصني وذان صالحون دين غانغ الصالحون دين المجتمع موجود، ولكن أين هم المصلحون؟ إني غايسرح ماني جا إني صرح نكخفن ندير ذات نسن مزيان واستخصيص شان الصلاة ديال المسجد رمغابة قادين عشاء قادين نفجا قادين صلاة الجمعة بل حتى الصلوات الخمس كلشي قايدين رخاء قادين الزكاة قادين باش ما يلقاش نحاشت قادين. ذي الصلاح صالح في ذاته، ولكن هل هو مصلح لغيره؟ من يجاه ذي هذا غير تخصن ديال المجتمع. وليس بالضرورة ديري مصلح دايز وذا ديري مصلح الطمغة، وليس بالضرورة ديري المصلح ذي الحاج وذا ديري الشاب ذا مزيان، وليس بالضرورة ديري مغا ديري غاس العلم، مع أنه العلم شويت ذا ينفع أحسن الإنسان غاسيري العلم، ولكن ديني 4 نيوذان وخوا يغري واس مشان المستوى، ولكن وش صابي الحكمة بتلك الحكمة يتفكي من غير. أين هم المصلحون في زماننا؟ مصلحون اللي جنقصنا نغطاس وغنخشارخو عباد الله تفرج من بعيد وصافي تفرج من غانا ديو ذر مغاب تحت تكسر مغاب سمين زي هذه عاودي في مغاب نص مغاب تعاودي واعيز نسمي سيدي عاودي الوالدين ساقوم من زريق فران نهارا خاكسين مغاب دي بارس دباز كسين مغاب دي كوميساريه ذيني بعد يودن سمي لا تكسن مغاب دي كوميساريه نغاسين تكسن مغاب دي كوميساريه ذيني تصحان ذيني سعدون بقيه رمضان ذيني سعدون ويدي عارين خبايد دكا قالش مدي دي سني روح وتفدي الصفام زوالي التراويح واش سي باش يقبر شان التراويح مش كزتقي تقز جيران شت من غان وثان فشت نشوات هز باش تحت سرحض قال الله تعالى ذي يقبر الصيام هذا يقبر القيام باش يستقيزش. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أنت تحب لنفسك الطمأنينة والهدوء والاستقرار والأمن والأمان، ولكنك لا تحبه لغيرك واس نتخصد شاد دقة ماشي قال الإيمان القوي تدعيش ماشي قال القبول الأعمال تاع الله سبحانه وتعالى ذا شي يقبر. إذن هناك ذين بعض الأمور الإنسان يغفل عنها يتغير شي العبادة الصلاة الصيام السجد الصوم وشفني ذا سقادي الزمرة ثم زوار تغير في الجن ثنين عما سوى سقاوة لا تحصير العبادة ذي الصلاة ذي الصيام ذي الزكاة ولا تحصيرها. قال عبادات تاسع يتصل الحوايج ومن أهم الأمور ثاني تأتي الإصلاح وذاتي البين. والنبي صلى الله عليه وسلم يقارن لا تحقيرن من المعروف شيئا وحقا ذي المعروف ذي فعل الخير ذي العبادة جي من صغير سيف نجن تيجي نحاش لا وتحقا النبي صلى الله عليه وسلم لا تحقيرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق ولو تمسرق إذا قومش تسجن البشاشة في الوجه كيسمسرقي السلام عليكم الابتسامة فين تتي تسوي درجة وما يدرك تأثر حشكا كيش اثنين تومات رحاب جارس رحاب كيروينا تشايك مريم منغ مثلا من مرة سرح الدين تتبين ساشكل أجري التوي، ولكنه نشين نحتقر مثل هذه الأعمال قال سوى قال المهم هو الصلاة المهم هو الصيام فقط. نعم غاس أهمية هنا أركان الإسلام فينا، ولكن وسقابين نغنق أمور جانبية. كم من شخص يدخل الجنة صدقة أتيقاتيتو ويتكسب بالأعمال نيكو الشيخ متغايسي الصلاة النص الصيام نسكو شي ناقص هذه سديه في إصلاح ذات البين استجباس إصلاح ذات البين زيتيه في الجنة بوداسيوش على الدرجات لأنه ثقد خاصة في زمان افتقد فيه الناس إلى المصلحين. إخواني الكرام لأهمية هذا الأمر أو لعظمته أقصد إصلاح ذات البين الله سبحانه وتعالى رتب عليه أجرا عظيما
لذلك يقول الله سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. إن أجرا عظيما، إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ما تحدث ترح جايوذان كن على يقين أنه غاكيجن الأجر الله سبحانه وتعالى لا يمكن أن يدركه عقلك، لأن الله خمي غايني عظيم. فصل العظمة يغاس الله سبحانه وتعالى، جيس العظمة يغافهم كي غايحدر عقلنش. فأجر الله سبحانه وتعالى غير محدود، وعظمة أجره غير محدودة، أما إدراك عقلك للأجر فهو محدود. لذلك الإنسان لا يحتقرن من المعروف شيئا. والنبي صلى الله عليه وسلم يمدح المصلحين بين الناس الذين يبتغون الإصلاح. إن من الناس مفاتيح للخير وإن من الناس مفاتيح للشر فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. طوبى، وطوبى من العلماء من يفسرها بأنها الجنة، ومنهم من يقول شجرة بالجنة، ومنهم من يقول أجر عظيم. المهم كلشي ذي ظرف. وويل ديجني غزالي جهنم ذي العذاب الشديد. مهم كلشي ذي الشر. مفاتيح الخير ربدون الذي يصلح بين الناس هذا يبتغي خيرا. يذان خمد دكوان حينما تعود المياه إلى مجاريها، حينما تعود الأخوة النسبية أو الإيمانية بشكل عام، يجيش نخ أحسن زقوانيتا ما تولدوا مثلا مصفراقا عام عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين يجوا غزال قول نغني جوين تحت قول نغني يكار عيذا يعاود قول نغني يخرق غاس زيادة يموت غاس وين واتخسيك 10 سنين 20 30 سنوات يزري بنادم يروح على الخارج يقطع خومه يلقى خسر عيب ذي المغرب يلقى عيب ذي المغرب يروح على الخارج يلقى سيفيني نش والله ما خاصك غير فاحور القاح ارمي توفى ياك حنتي دي الصندوق من يقيم وذين الجيران جارسن ومع ذلك لا أحد يصلح من يقيم دانيتتي. إذا الأمر خطير جدا دانيت. غفرن خاس يوذان الطاس. ثم النبي صلى الله عليه وسلم أيضا يسبيانا نغد بوذا تيري الخصومة جا الإخوان أديري الهجران فيما بينهم بوذا العداوة الشيطان قتيري الشحناء بوذا ديري. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يحذرنا قارن غطون سويخ سوا يعدو بوجن أجل. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث لا يحل للرجل أن يهجر أخاه فوق 3 يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. حرام بنادم مسرمي قانج ذا مسرمي تزاد جاي عبدي تقول الله تعالى يؤمن بالله واليوم الآخر أنه ذي هاجا ومسك تزي ثرتيه هتحقد ذا ثاب بذكاره يقول نش حرام خاك نهائيا هتمسرقام وشي يجي الريغ مبوب السيج كاس خمو هاتجدوم غزا الشيطان يوضغى الهدف تغيخس يوضغى شكت المذاس وخيرهما الأفضل فيكم الذي يبدأ بالسلام ما وني غيزان سماع واجي يقصد السلام وها هذه ذوره ذي تسمح ثم اش تقي فلتان ليف معليش يلقى فلتان حتى الله يسامح معليش كذو ما تنقرا نظام مزيان تكون اللي تكون شمذوت شما معليش الله يسامح ثو شاذي يتشي ذي يقرينو معليش الله يسامح تغزى ذي المحاكم رخم يخفين تمنغا مي يخفي توقيع على عداوه مين خفي توقيع على عداوه خشا واحد تجي ويشم يتميتروي ويعذو يزت شويه تيجن الشبع وين امو ماش مستجاف عاد ذكورات عاد خرق وجه شو خفيض عاد تجاف الناس صافي ذك العداوه خشا واحد تجي هيا زين نيثم غاه نسمع ميتي يذكي نهار بسر صافي الناس الشراك حتى الطلاق وين امو يكثم ميس باش يا با يكسني واد يعقيب خوالو واش نحاج دوالو تكود غايش والناس يتعجبها سندقا ذين بعض نيوذان تعيش نسدقا سعادتهم تكمن في الخصومة بين الناس اسال الله لهم الهدايه ممكن بعض نيوذان السعاده نس القمه السعاده انه ذي تورى الجيران منغن تخيلوا كيج نتشانش سريق تانو ويا كيج نتشاوش هذي 4 نيوذان بعض الاخوان كيج نتدار ديج الجيران ناس سبحان الله ذي رمضان بدات تمنغ
الدخان الشراب وينات المهم تزومان المهم يتاكد السيد ماشي إناش قنتريجا غامر متغايو ذ رمضان نتفغواني العصاضي سنتفاروش قنساني اللي من غير إيوا عوض باش انت ذي حد يصرح أكيسني يسيور وات من غاد صافي عفى الله عما سلاف صرح من دين وقيمة شوية بدل تسعات نتيتاح يتراجع ينتظر باش يوذن من غير باش تصادي وذن مسلمين مانيني ونشين دي الزمانة يقص حار والنيغ ديال 4 نيوذان يتهاجاو ماس اكثر 10 عام عامين 3 سنين ولكن واش السن بالخطوره النبي صلى الله عليه وسلم من ينه انش من هاجر اخاه سنه كان كسفك دمه حديث صحيح والنيغ يهاجروا ما سمسرم اخميثي ينغ اخميذا صيغاس كان كسفك دمه من قانسفك الدماء القتل تنغيت شكون ماشا تهاجاك تازي عام وخاص تسيقسي واس تقد تليفون وتزار واس تحضر غير فحور رقاح ما تعنيش كمي ثقواه يعني ثقواه ما يبقى كل شيء العباد قد تفرغ ديال المجدره وصافي متفرغ دائما ديك الجدي بدون فائده وهذا والو والنبي صلى الله عليه وسلم يقارن بين حديث النغني تفتح ابواب الجنه كل يوم اثنين ويوم اثنين ويوم الخميس فيغفر الله تعالى لكل عبد مسلم لا يشرك بالله شيئا اثنين در خميس تاع الزم في ورن الجنة ولكن يغفر هذا السي ربي مش ما يلقاش عبد مسلم ولكن تيري واحد الشرك زيد الا اداه استثناء الا رجل بينه وبين اخيه شحناء الا يا جارز ذوماس زبابز ديماس نغدم مسلم ذيني العداوه الشحناء الكراهيه الحقد جارسن هنا من قال سبحانه وتعالى فيقول الله تعالى انظر هذين انظر يعني الجمثن ديني انظر هذين حتى يصطلحا ارض مصراحا عاد نغزامني غايحني وذان اثنين اما الجيت ندين ام شنو صاحب الدين ملي جايه معوز فيها قد يوم القيامه قيتبدل خاص غايخدسني وكيف اثنين الجين ديال غطاف انظر هذين حتى يصطلحا ولكي لا اطيل عليكم اخواني الكرام سمح ثيوها انا وشوين دقائق السياده لأنه كله فيه فائدة المشكل ديال 4 نيوذان عزونا ذقن الإصلاح ولكن واسين مش غاقن الإصلاح ديال 4 نيوذان أما جاس يقال مثل يقارس مشى يكحلها ساعة عماها يروح يكحل ساعة عمات قارش هذا حد صرحه ولكن ارمي ذين يوض ويا ليته يروح وشي كمري من يقيمن قادين تصنيوذان زريت نامو عوض ذي راح باش هذا يسرح يتاح بنية الإصلاح ولكن وغاسبو ماش غايقدر يسرح ليس لديه فقه الإصلاح قادين ما يسمى بفقه الإصلاح فقه العبادات فقه الصلاة فقه الزكاة فقه الإصلاح ماش غايقدر يسرح واي السنشاء أول شيء نقط مهمة ذي فقه الإصلاح أول نقطة ذي فقه الإصلاح باش يوفق الله تعالى ذي التوافق وذي التوفيق أولا خصها تيري النية الخالصة قام رواك بنية الخالصة نهار ما تروح قيم بيده نش حسين لأن النية إذا كانت طيبة بلا شك أن النتيجة تكون أيضا طيبة بلا شك وهذا وعد الله لذلك الله تعالى قال القرآن الكريم وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن يريدا خمي غاية حنتنين صرحا إن يريد مران والنية خالصا أنه صرحا يوفق الله بينهم ومن أصدق من الله قيلا قال تعالى إنش يوفق الله بينهما بين قيمة النية الخالصة مرواك بنية نهر ما تقارب ذا الجيو ذا ذا نغني الأمر الثاني إخوة الكرام الأمر الثاني ذني بندمي تحدي يصرح ولكن الأفضل أنه خمي غير حديث يسرح ذي السير هذيك شوي المسارة أو النجوى الله سبحانه وتعالى قال لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس وذي النية ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله النية قد زيد ذي النجوى شوي السير اثنين قسمون ديال الآية النجوى هو تقد شوي السير أتغزاد بنادم اثنين من غن نروح غاوة وحدث ما أحسن غاسة الجيرث الأفضل غاسة الجيرث والأفضل مرسيدة من محافظين على الصلاة المسجد
خاصة ندير فجاه روح غاس غير وقت الفجاه. لأن المحافظين على صلاة الفجر في المسجد هؤلاء أهل إيمان، غادي النصح يرق قلبه. سبحان الله، حكمة ربانية. الله سبحانه وتعالى صحاب الفجاء أخميض غات نصح ديت مزيدة خدنا واني الصلاة تيشي صابي جنوينة نسقور غات نصح يعتبورنس دي المسجد المحافظين على الصلاة. أما يوذن واحد حفظ بوخر الفجاء نسأل الله ماري يوذن حفظ الصلاة الفجر دي المسجد روح غاس أفضل ليه، روح غاس وحدث سجيرت أحسن واحد واتيري بويوذا لأنه بوذا هذا شيء قد فضحضي الأفضل الذي يحس. نقطة ثالثة إخواني الكرام، تين تيجي توقع عندي 16 يوذن ونحضر أسفاب جزعنا. الله يهديكم، خاصة المتزوجين أنصح في مغارين متيريايز نسي من غيكشان يجنوا خاصة فاميليا ذو ماس نغذو تشماس نغذ باباس نغذ جديس نغذ يكون اللي يكون. لا يهديك ثم غاتم سنت مريض يمشي الإيمان واتث وجارسن وخا غير وما سني الشيث يشارث يقاس مين داس يقاس في ذرح بسقاع شمع ما سامني واحد تخلط جيت نصفا وعم يروح بورحر جيثن. النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت إن يرخى نغسقا. ما تنصح ذاتيني الدوماش قاو النساء محاس ذوماش معليش أتذفت شك الجنة معلي نقناقمو مرت توريد وتصباتش قناقمو لأنه نزرا أو موش غير حادثة بعجالة وشتزع وصح السنخت حضاغس واد جزع مي وذن السنخت يجيش أثارس غاس 5 يث 4 يث 2 يسمس مرة غاسني حنجان تبارك الله يروح الخارج ارمي يروح الخارج يلقى شوية راس مر يسكز ديجن يلقى جو راس مر شنحش المهم تجارة لا نذكر لا نفصل بدون مدني ذات التفاصيل. يسكز شوية يشاس راس مر يجنيش الناس مر يشاس راس مر مين يقاوني من غاكو ما سيدرو خاسيتك ثم غاه الناس مين تقع ايوا هذا باش تشجع الناس شوف قاو ماشيين يشي الناس مارناش قايا يتماز يسماش قابوه يشبه بو كيف مره واحده يسنتيقا وسمينا قد قضاع قوا خاص نتقع اكثر من 20 سنوات خاصني يكي اكثر من 20 سنه يقطع صله الرحم يقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض. قطع صله الرحم يجيشن فساد كتاز كوازي الارض فساد عظيم. 20 سنوات السيك كتازي 20 سنوات السيك يقضع صلة الرحم لا هاتف لا اتصال لا يجن حشت لا لا ذي الفحر ذي القح ماش تمسا الطام غاه نس ارمي توفى عندي دي الصندوق ويثي ذي ندر نتايثمس. فعاقب الله تلك المرأة في الدنيا أنها أصبحت مشللة شللا تاما ذي الكرسي لأكثر من 6 سنوات شان 8 سنين مقطع مشللة. وعاقبها الله أيضا أنه توفى عند دي الصندوق فوافق الله أنه تنظر نايثمس العائلانيين نوايزنس لأنه تزي فاميليا سنسيتشا فأنت ميتي تراجعني يوم القيامة ها قد قضى العلاقة قد قضى كلشي تروينا كلشي مش مثالي أنه توذف وامي يروح وابو تاذ مرة تصرح واسد تشحذ واتاذ شاقج نحشت أنه تخلط ضطاوي تمسرشت تخلت شاع. لذلك الإنسان المسارة والنجوى. وعلامة الإيمان كما قلت أن الإنسان مرث روح غاس قصدت نيذاس يودي اللين على الشيطان عقب وين دوماش تين دوتشماش وين دباباش صرح ويعقبد سدي لا إنسان ليس التقوى إنسان ليس الإيمان إنسان ليس الإيمان ليس التقوى شي عجبر حرق مي غاتوري ضمه ولكن جنج نية خالصة لله سبحانه وتعالى لا تبتغي وراء ذلك أجرا إنما الأجر عند الله سبحانه وتعالى ولاش كسي عباد شي يوفق وتقل خطوات سي عباد يوض. وأختم إن شاء الله تعالى ما أعجبني وما يعني سر به قلبي وانشرح به صدري أنه دي سيمانية أناس طيبون ولا أزكي على الله أحدا ذاك زغنغان دخلت في الإصلاح فيما بينهم فوفق الله السيوراقوا ذور دوماثن وهم إخوة ذور دوماثن ما شاء الله تسيور ذاقوا مع أنه تغمس فراق تسيور ذاقوا ناس حتي النشوة الله يوديه
شهر رمضان نعقبوه نعقب ما غنشينا نغرب الشيطان تروح تغاوني نشوه نغرب الشيطان شي نداو مثلا علاش غنديكوير هذورن والحمد لله هم إخوة. هذا شيء عجب الحر ماركية، هذا يدل على قوة إيمانهم. ولكن مدان مسفرقا ما الشمسع لعدم وجود المصلح وغيصرحني وغيثن والو نهار في ديك كابيش السبب بس يجي التندور شي عجب الحريق ما غاتواري اثنين وهما ندورن العائلة تصرح وخاصة الصراعات الخمي دي توقع ما توضغ الوارث وشد بوهري والنفسو تطمع دائما إلى المال دائما توضغ الصافغة تمني ثوات شد بوهري وغايسامحن شويت وغايق شويت الساق يقص حارة أمو ذكا النفس طماع عودها القناعة سعودها شوية القناعة خوف من الله شوية الخوف من الله سبحانه وتعالى. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح بين كل متخاصمين ويوفق الله سبحانه وتعالى إلى نزع العداوات والإحقاد والضغون والكراهية من كل قلب مسلم. فاللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم من علمنا ومن سبقنا بالإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب